عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل مع بعض فيديو عن كرتونة او تخزين حاجات رمضان. كل حاجة بنخزن منها كده وبنعينها في جنب. حاجات بتنفعنا. ساعات ما بيبقاش معانا مثلا فلوس، مكسلين ان احنا ننزل في الصيام. فانا جبت بقى كل شهر كنت بجيب حاجة واروح جاية عينها على جنب. مثلا جبت سكر، جبت مكرونة، جبت حاجات من دي. ومثلا عين اخد القديم واطلع وعين الجديد. فكونت الحاجات دي من كرتونة رمضان. ربنا يا رب يجعله علينا شهر مبارك يا رب، وعلى الجميع يا رب، وانصر اخواتنا الفلسطينيين. هنبتدي من اول الحاجات اللي احنا جبناها وكنت بخزنها. انا جبت ملوخية ناشفة. دي ملوخية ناشفة، هفتحها دلوقتي برضو واوريها لكم. دي الملوخية الناشفة اهي. كنت بجيبها دي من الفلاحين، كنت بجيبها بالكوبايه كده. في بيبقوا فلاحين قاعدين في الاسواق وكده بيبقى الملوخيه بتاعتهم حلوه. دي الكوبايه ب5. وده كركريه برضو جبته. اي حاجه بجيبها بيتبقى معايا فلوس وبجيبها وبركنها على جنب. ده كركريه جبته 8 كيلو كده وركنته برضو. ودي فلفل حاجات بسيطه، يعني مش لازم اجيب حاجات بمبلغ والكلام ده. جبت فلفل خشن اهوت. ودي بهارات، ال7 بهارات. بيتبقى برضك معايا فلوس، بواقي فكه والكلام ده. بجيب بيكنج باودر، بيكنج باودر وفانيليا. طبعا ما فيش غنى عنها في عشان شهر رمضان، الحلويات والحاجات دي. اهي جايبه يجي 10 اكياس. كل ما تبقى برضك معايا فكه بروح جايبه بيها. الشاي بقى. برضك بواكي، جايبه بواكي من الصغيره. جايبه كيسين صلصه. جايبه الملح 3 اكياس برضك ملح، بيبقى لازم يكون احتياطي في قلب البيت الملح اهو. وعندي المكرونه بقى، جايبه كيس من لسان العصفور وكيس شعريه. دي من لمتني. المكرونه دي بقى انا جايباها في العرض، كان بيبقى فيه عروض على السكر وعلى الزيت وعلى المكرونه. كان الكيس ب10. فانا جبت، بس مش كلهم في شهر واحد، انا جايباهم وعاينه. فبجيب القديم وبطلع بعين الجديد يعني، وبطلع القديم. دي مكرونه. دي المكرونه اللي هي الخواتم. جايبه منها كيسين. وجايبه كيسين من برضك من اللي هي دي الخواتم. ودي المرمريه جايبه برضك منها كيسين. وجايبه برضك اللهم صل على النبي المرمريه الصغيره دي بتاعت الكشري. هي كيس واحد بس اللي كان عندي كيسين. طلعت كيس واستخدمت وعينت كيس يعني. استخدمته برضه في الكشري. وكان برضك كنت عاينه مكرونه سباكيتي برضك استخدمتها. وعندي تلت كيس من اللي هي المكرونه البشاميل. انتوا عارفين بقى المكرونه البشاميل في رمضان لا غنى عنها برضك عشان الاطفال بيحبوها. وعندي السكر. عندي 4 اكياس سكر. السكر ده كنت جايباه برضك في العروض. ما بنسمع فيه مثلا في عرض وكده بنجيه. وبعين برضك كل شهر بعين مثلا ايه كيس سكر كده. عين 4 اكياس اهمت مجمعهم برضك وعندهم برضك على جنب. فانا عايزاكي كل فتره تعيني حاجه على جنب بتريح معاكي كتير. عندي برضك 3 ازايز زيت. الازازه دي كانت ب45، كنا جايبينها برضك عروض. وازازه خل دي برضك جبتها وعينتها برضك. وده جيركن بريل. طبعا انتوا عارفين العزومات بقى والبريل والحاجات دي. جايب جيركن بقى الكبير اللي هو 3 كيلو ده. وجبت كيسين دقيق برضك. كيسين دقيق اهمت. وعينهم قد ايه ده برضك حلو، انا مستعملاه حلو. حلو نضيف وبيبقى حلو في الخبيز وفي الكحك. وعندي برضك برطمان طحينه. جايباها الطحينه دي بتاعت الرشيدي. كنت جايباها ب47.5. عندي من ضمن التخزينات والتفريزات برضو كنت عامله برطمانين من الشطه. هبقى انزل لكم طريقتها برضو. انا مصوراها بس لسه ما نزلتش. استعملت برطمان بستعمل منه، وبرطمان لسه سليم سايباه برضو. عندي زبده. زبده ديت فيرن جايباها وعيناها مقطعاها قطع كده وعيناها بستعمل برضو منها. وعندي زبده تانية مسيحاها برضو هبقى اوريها لكم. ولسه في برضو هسيح منها. هي دي المشتريات اللي انا جايباها بتوفر معايا كتير الصراحه في رمضان. ومفيش بيت بيستغنى عنها. حاجات بسيطه بس بتنفع معاكي كتير. وبتعينها على جنب، تجيبي زبده وتروحي جايه عينها. جبت كيلو زبده وعينته. عندي زبده فلاحي برضك في التلاجة. هوريها لكم برضك في الطريقه وانا بسيحها برضك. هنزل لكم فيديو وهوريكم انا بسيحها ازاي. وبكميه كبيره تقضي معاكي طول الشهر. يعني ممكن من كيلو تعملي
4 كيلو من الزبده دي، بيبقى طعمها حلو وريحتها حلوه، وهتعجبكم جدا في الطريقه بتاعتها دي. وحاجات بسيطه. وبجيب بقى حاجات تانية بخزنها، وهوريكم برضو كل فيديو وكل حاجه بجيبها وبخزنها معاكم هتبقى عامله ازاي. ده حبايبي الحاجات بتاعت خزين رمضان. يا رب يكون شهر مبارك علينا وعلى أمة محمد كلها يا رب. وتبقى سنة سعيدة على أمة سيدنا محمد. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.